مسينا منه ده؟ يا عم ماله الطريق؟ ما طريق حلو اهو يا اسطى، هنعدي بس كده ونروح. يا عم امشي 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 يا اسطى امشي يا اسطى امشي يا اسطى امشي. ايه يا زغلول؟ ماشي تعال نروح نستكشف البيوت دي. نروح نستكشف المكان ده. عم ماشي تعالى تعالى ماشي تعالى تعالى. يلا بينا واحنا قربنا نوصل اهو. تعالى تعالى يا اسطى، احنا قربنا نوصل اهو. ايوه يا اسطى تعالى. هو ايه ده يا اسطى؟ فينا حمام يا اسطى؟ ده حمام ده ولا ايه؟ وفي صابون ده انا وصابون كمان من ايام الفراعنه الحمام ده ولا ايه يا اسطى؟ فراعنه وصابون كمان. طب يا عم تعالى نستكشف الباقي. تعالى تعالى نستكشف الوقت الثاني. تعالى يا ستة تعالى يا اسطى. خش يا اسطى خش. ده ايه يا اسطى بقى دلوقتي يا اسطى؟ اوعى يا اسطى ايه ده؟ تعالى. ده ايه المستبه دي؟ ده ايه اللي هي دي مستبه دي ولا ايه؟ اللودة دي يا اسطى. اوعى ده اللودة دي ولا لودة حلوة؟ يا ساسة ايه اللودة الحلوة دي؟ والله العظيم يا زغلول لو تريد مكتبة وتريد نام هنا طول اليوم راح دماغك من واد عبود ودماغ امك وتريد نام. يا اسطى دي بمركب ايه وبتاع ايه يا اسطى عشان الديابة والكلاب يجي ياكلوني؟ يا عم ديابة ايه ولا ديابة ولا كلاب هتديلك ما تخافش. يا عم تعالى بس نستكشف الباقي. تعالى ماشي يا اسطى يلا تعالى. يا عم ماشي خش اللودة التانية. خش يا اسطى خش. اوعى اوعى ايه اللودة دي يا اسطى؟ والله انا عايزين اللودة دي حلوة بس عايزة تتروق يا زغلول. تنزل شغل تروقها وتفرش فيها تنام على طول. تتودى بايدها عايز يتولع فيها يا اسطى. طب يا عم تعالى انت هنستكشف الباقي. تعالى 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 يا زغلول تعالى يا اسطى. ماتنا يا اسطى ماتنا انت يا زغلول. ايه يا اسطى ايه يا اسطى في ايه؟ يا اسطى ماتنا انت يا زغلول. تعالى ماتنا دي يا اسطى. اسطى ماتنا كلها دهب. الله الله الماتنا دي اوعى ده لعبة خالد تصدقها. ماتنا ده انا دهبي كلها دهب في دهب. فنعمل ايه دلوقتي؟ هندورها ازاي يا اسطى؟ مش عارف هندورها ازاي. بقول لك رن على بعياد. نرن على بعياد يا عم ماشي نرن عليه. يا رب انتوا معايا رصيد. ان شاء الله انتوا معاك رصيد. رن كده رن يا عم ماشي. اصبر ايه ده في رصيد يا اسطى؟ ان شاء الله درس في رن. تعالى عايز ده كمان دلوقتي. انت عليك يا اسطى. طب هات وهات بعد اهو. ايه يا بعياد؟ ايه يا صاص؟ فين؟ في البيت يا ابني. فين؟ يا اسطى انا لينا متنا دهب يا اسطى. والله يا متنا دهب خالص. لقيت موتوسيكل من دهب؟ والله العظيم زي ما بقول لك كده. انت فين؟ ده فين ده؟ لا انا يا اسطى عارف الحته الصحراء اللي بعد النادي. عارفها ايوه عارفها. ايه انا فيها. تعالى بسرعه. طب انا جاي لك حالا. سلام. سلام. لا موتوسيكل من دهب. هو كده قال لي ده يا زغلول. اوعى داي ده هتولع خالص يا اسطى. تعالى اقعد في الدل. تعالى تعالى يا اسطى. انا وعد مثلا نروح نودي على الراجل بتاع الدهب. انا اللي عامل حد عايزين نبيع دي. انت تاخد اللي فيه الناس دي وانا تاخد اللي فيه وانا اخد اللي فيه الناس دي. ايوه بالظبط كده يا بعيد. تاخد وانا اللي فيه الناس دي. ما عندهاش حاجه يا عم. يا عم ماشي هو بيعني يا زغلول. انا بعيد يا عم ماشي. اللي دخل العيال دي هنا ولا ايه اللي جابهم هنا بالظبط؟ ولا ايه اللي جابهم هنا؟ انا مش فاهمه. ابو عياد دي يا اسطى. بعياد دي يا بعياد. ايه يا بعياد يا اسطى؟ لينا المتنه الدهب اهي. تعال يا بص يا اسطى احنا لينا المتنه هنا كده زي ما هي وكلها متنه دهب. احنا عايزين ندورها يا اسطى ونمشي. ماشي. طب انا هشغلها لكم. استنى بس كده واحده واحده انا هجربها. طب يا عم ماشي خش شوف. ماشي استنى كده بقى. مكنه يا ايه يا ابني؟ طب اصبر بس يا عم. انت هتطلعها الاول. اصبر. هوبا ارجع. دي صوت يا بعياد. لا يا عم اصبر بس. انت اصبر. الله اكبر. المتنه دي لا يا اسطى. طب هي عايزه بنزين ولا حاجه؟ اوعى ان شاء الله هتدور.
يا اسطى انت اللي قلت لنا على وعيتنا يا اسطى دي انا وعيان بردك دي ما فيها لا يا عم انت اللي قلت بسهل يا دعوه والله انت اللي قلت بسهل يا اسطى انا خدت المدرسه وجري بقول لك ايه مش عارف احنا ايه اللي استكناها صح طب تعال نخش نستكشفها كده تعالى ماشي يا اسطى ادخل ادخل ادخل